بسم الله الرحمن الرحيم. ده درس الفرق بين مربعين للصف التاسع من الدروس اللي جايه في الامتحان القصير، الفرق بين مربعين والصندوق ذو العرضتين. واحنا ادينا مراجعه عن الصندوق ذو العرضتين، النهارده المراجعه عن الفرق بين مربعين. ما معنى كلمه الفرق؟ يعني ناقص. يبقى مسالتي في الفرق بين مربعين دايما ولا يوجد ابدا شيء اسمه مجموع بين مربعين، لا، الفرق فقط ناقص. طيب ما معنى كلمه مربعين؟ يعني اقدر اجيب له جذر تربيعي زي س أس 2 من الرموز اللي انضربت في بعض وعطتنا س أس 2 هي س ضرب س، لأن عند الضرب تجمع الأسس. زي ال 25 من الرقمين اللي انضربوا في بعض ويدينا 25 هي الخمسة نفسها، إذا الجذر التربيعي لل 25 هو 5. تعالوا نشوف طريقة الحل. الخطوات الحل ثابتة، أفتح قوسين موجب وواحد سالب، أي أن القوسين ذو إشارتين مختلفتين، تجيب السالب هنا تجيب الموجب هنا على راحتك. نجيب الجذر التربيعي للعدد الأول اللي هو س، أدي س. الجذر التربيعي لس أس 2 هو س، يبقى س هنا وس هنا. وفي معلومة أنا نسيت أقولها، إن قبل ما أحلل الفرق بين مربعين لازم أتأكد إن لا يوجد عامل مشترك. عامل مشترك بالنسبة للأعداد وبالنسبة للرموز، يعني هنا العدد اللي موجود كأنه واحد وهنا 25، طالما الواحد يبقى لا يوجد عامل مشترك بين الأعداد. هل هنا في س وهنا في س؟ لو كان في باخد أقل أس يطلع بره عامل مشترك، وهنشوف مثال ليها. طيب الآن جبنا الحد الأول. الحد الثاني ما هو الجذر التربيعي للعدد 25؟ هنلاقيه 5، يبقى 5 هنا و5 هنا، وهذا هو الناتج النهائي. هو مش طالب مني أضرب عشان أطلع الناتج، لا، طالب مني إني أحلل، وبأكد على كلمة أحلل، يعني بحولها إلى عاملين انضربوا في بعض صار هذا المقدار الجبري. أنا بوجد طيب تعالوا ننتقل لمسألة. هنا فرق، فعلا فرق بين مربعين، أنا مش عارفة لأن دول ليسوا مربعات. بعمل إيه؟ بدور أول خطوة هل يوجد عامل مشترك؟ ننظر للأرقام، هنا 2 وهنا 18. معلومة كده مهمة على السريع، العامل المشترك لا يكون أكبر من أصغر عدد في المسألة هو عبارة عن 2، يبقى العامل المشترك هيكون 2 أو أقل. طبعا الواحد ليس له قيمة في عملية الضرب، فأنا باخد العامل المشترك بتاعي لأن 18 تقبل القسمة على 2. كده اتأكدت إن في عامل مشترك ما بين الأرقام. أتأكد هل في الرموز هنا في هاء وهنا في هاء، باخد أقل أس. أكيد طبعا أقل أس هو هاء أس 2، هو اللي بيطلع عامل مشترك. الآن أنا طلعت العامل المشترك، بفتح قوس عشان آخد ناتج قسمة هذا المقدار على العامل المشترك. طيب نمسك الحد الأول كله، ده 2 هاء أس 6، لما أقوم بقسمته على هذا العامل المشترك 2 هاء، نقوم بقسمة العدد على العدد، 2 تقسيم 2 يعني 1. هاء أس 6 تقسيم هاء أس 2، عند القسمة الأسس تطرح، يبقى هاء أس 4. الواحد ده يجوز لي ان انا احذفه اذا كان في رمز موجود. هاء أس 4، خلصت من الحد الاول، اروح للحد الثاني، في اشارة ناقص تنزل الناقص. 110 اقسمها على العدد 2 يدينا الناتج 9. هاء أس 2 تقسيم هاء أس 2 يعني ادينا هاء أس 0، واي شيء أس 0 بواحد، يبقى لا يكتب أي رمز. الآن أنظر لداخل القوس، هل هذا فرق بين مربعين؟ فعلا فرق عشان في كلمة ناقص. مربع، هل هاء أس 4 ينفع إن أنا هاء أس 2 ضرب هاء أس 2 يدينا أس 4؟ هل التسعة جذر تربيعي؟ نعم 3. إذا أحل خطوة تانية. إيه الخطوة التانية؟ نزل العامل المشترك، اوعي تنسى. بعدين نحل الفرق بين مربعين كالخطوات الأولى، نفتح قوسين ذو إشارتين مختلفتين، أجيب الجذر التربيعي للحد الأول هاء أس 4، يعني هنا هاء أس 2 وهنا أيضا هاء أس 2. الجذر التربيعي للتسعة هنا 3 وهنا 3. إذا هذا المقدار الجبري انقسم إلى 3. هذا المقدار الجبري تحلل إلى 3 عوامل. العامل الأول هو 2 هاء تربيع، العامل الثاني القوس الأول، والعامل الثالث هو القوس الثالث.